اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. الله الله ما شاء الله. ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله يا سلام. الله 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 الله. نعم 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 نعم. يا سلام. سلم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله الله الله. نعم. الله الله. طيب طيب طيب. إن ربنا لغفور شكور. سبحانه. الله يا حبيب. لطيف. نعم جل جلاله. نعم نعم. جل جلاله. كمان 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 إن ربنا شكور كمان. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الله. أحسنت. الله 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 الله. أحسنت. يا سلام. سلم. يا سلام. سلم. طيب طيب طيب. وقالوا الحمد لله نعم الله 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 الله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. أيوة. هي كده. الله هي كده. وقالوا الحمد لله. الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله. الله عليك. الله يعني عليك يا جداه. أيضاً الله الله يا حبيبي. الله الله. صوتك يا أستاذ أحمد أيضا يذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا
الحزن إن ربنا لغفور شكور. طيب طيب طيب. قالوا الحمد لله الحمد لله. نعم. وقالوا الحمد لله. الله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. يا حلاوتك. بابا این آیه یه خیلی حلاوتك. آیه هم خوشتست هم باید 100 بار تکرار بشه. اذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله. الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله الله الله. وقالوا الحمد لله الذي أيوة. أذهب عنا الحزن. الله. طيب. إن ربنا لغفور شكور. الله الله. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا يا رب. فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. يا رب. صدق الله العظيم.